هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشاكل في أداء جهاز بلاي ستيشن 5 الخاص بك، فمن المهم القيام ببعض خطوات الصيانة الأساسية للحفاظ على أدائه الجيد. في هذا الدليل سنستعرض خطوات صيانة الجهاز بشكل شامل. الخطوة 1: الفحص البصري. ابدأ بفحص الجهاز من الخارج. تأكد من عدم وجود أي خدوش أو أضرار. تحقق من فتحات التهوية للتأكد من عدم انسدادها بالغبار أو الأوساخ. يمكن أن يؤثر انسداد فتحات التهوية بشكل كبير على أداء الجهاز. الخطوة 2: تنظيف الفتحات. استخدم هواء مضغوط لتنظيف فتحات التهوية. اجعل الجهاز مطفأ تماما عند القيام بذلك. يساعد هذا في منع ارتفاع درجة حرارة الجهاز أثناء الاستخدام. الخطوة 3: تحديث النظام. تأكد من تحديث نظام التشغيل الخاص بالجهاز إلى أحدث إصدار. انتقل إلى الإعدادات ثم النظام والتحديثات. التحديثات غالبا ما تحتوي على تحسينات للأداء وحلول لمشاكل سابقة. الخطوة 4: فحص الألعاب. إذا كانت المشكلة تتعلق بلعبة معينة، تأكد من تحديث اللعبة أيضا. في بعض الأحيان قد تكون المشكلة بسبب ملفات تالفة. قم بإعادة تثبيت اللعبة إذا لزم الأمر. الخطوة 5: تشخيص المشاكل. إذا لم تنجح الخطوات السابقة، قد تحتاج إلى إجراء تشخيص أعمق. هنا نقدم خدمة التشخيص المجاني. يمكنك الاتصال بنا وسنقوم بزيارة منزلك لفحص الجهاز. نحن نضمن لك تقدير التكلفة قبل إجراء أي إصلاحات. الخطوة 6: الاستلام من المنزل. في حال الحاجة إلى إصلاحات، نقدم خدمة الاستلام من المنزل. سنقوم بجمع الجهاز وإرجاعه إليك بعد الصيانة. هذه الخدمة تسهل عليك تجنب التنقل والانتظار في المتاجر. الخطوة 7: تقدير التكلفة. بعد التشخيص، سنقدم لك تقدير التكلفة للإصلاحات المطلوبة. نحرص على أن تكون الأسعار شفافة ومعقولة. لا توجد أي تكاليف مخفية، وستكون على دراية كاملة بما ستدفعه قبل بدء العمل. الخطوة 8: الصيانة الدورية. للحفاظ على أداء جهازك، من المهم القيام بالصيانة الدورية. قم بتنظيف الجهاز كل عدة أشهر، وتأكد من تحديثه باستمرار. هذه الخطوات ستساعد على برلون عمر الجهاز وضمان تجربة لعب سلسة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.